كثير من الناس تعاني من الشخير، وكثير يتعرض للإحراج بسببه، خصوصا إذا كان يهدد العلاقة الزوجية. لكن اللي ما يعرفه الناس أنه الشخير ممكن يكون عارض لأمراض خطيرة. راح نتكلم بتفاصيل أكثر مع ضيفنا الدكتور عبد العزيز الربيعة، استشاري جراحة أنف وأذن وحنجرة والعنق والرأس. أهلا وسهلا فيك دكتور عبد العزيز. أهلا وسهلا فيكم، حياكم الله وحيا الله المشاهدين. إن شاء الله تستفيدون من هذه المقابلة إن شاء الله بإذن الله. دكتور عبد العزيز، لو في البداية توضح لنا كيف يصير الشخير؟ الشخير هو أصلا تعريف الشخير في الأساس هو عبارة عن صوت يدل على تضيق في أحد مناطق مجرى التنفس العلوي، فبالتالي يصير في فايبريشن ساوند نسميها، أو اهتزازات صوتية بالنسبة للصوت يعني. طيب لو نتكلم أكثر عن الشخير دكتور عبد العزيز، يعني هل ممكن يعتبر أحد اضطرابات النوم، أو يعني لو نقول متى ممكن الشخير يكون يعني زي ناقوس خطر ولازم أزور الطبيب؟ طيب هو يعني لما نرجع نشوف الشخير طبعا هو يا اما يكون علامه على زي ما تفضلتي المشكله حقيقيه وهي انقطاع النفس اثناء النوم، او يكون فقط عرض صوتي بالنسبه للشخير. طبعا الحديث في هذا الكلام راح نذكره قدام شوي بالاسئله ان شاء الله، عشان نتماشى مع الاسئله وتكون مفيده طيب يعني ممكن انه احنا نشوف الشخير عند الاطفال او عند الكبار بشكل عام، او ما في يعني عمر معين، لكن اذا اكتشفناه مبكر هل يعني الشخير بشكل عام له علاج، او ممكن انه الواحد ممكن يحمي نفسه اساسا من قبل ما يصاب بهال؟ طبعا هو لما نجي نشوف الشخير بالنسبه للاطفال والكبار هو يختلف قليلا. الاطفال غالبا تكون مشكله الشخير في اللوز واللحميه، ما بالنسبه للكبار فهي تكون في عده مناطق، ممكن من انحراف الحاجز الانفي الى اللهات الى قاع اللسان الى اشياء كثيره. السمنه بشكل عام قد تكون احد اسباب هذا الشخير. فبالتالي يحتاج احنا نعرف وين المشكله ونعالجها. نعم. طيب دكتور، لو بنتكلم عن انواعه، يقال انه الشخير في انواع، في الايقاعي والغير ايقاعي، واذا في اشياء ثانيه، ايش الفرق بينهم؟ وهل نوع معين يعني اشياء ثانيه؟ طبعا هو بالرجوع لهذا المسمى شوي احنا نستخدم المسمى الطبي اكثر، اللي هو زي ما قلت لك اول، الشخير العادي او الشخير المصاحب لانقطاع في النسم. المشكله وين؟ احنا نرجع كيف يحدث الشخير. الشخير عباره عن تضيق في مجرى النفس، وبالتالي يطلع الصوت. في الكبار او اذا صار الانسداد كبير جدا او يسبب اختناقات في النفس، هو عندما يصل الشخص إلى مرحلة النوم العميق يصير في ارتخاء في العضلات أو انخفاض التوتر العضلي المسمى العلمي. فبالتالي يزيد هذا من مشكلة انسداد النفس إلى أن تصل إلى انقطاع في النفس. فبالتالي المريض عشان يرجع يصحى سبحان الله الجسم يتنبه، يرجع توتر العضلة للأعلى، فبالتالي المريض يصحى من النوم أو يحس أنه مخنوق. بالمسمى العلمي الدارج عندنا الجاثوم. فهو عبارة عن أحد اضطرابات النوم اللي هو مرحلة متقدمة من مراحل الشخير. طيب أكيد في بعض الناس يكون عندهم هذا الشخير مؤقت بسبب إرهاق وغيره، ولكن في ناس تانيين يكون عندهم هذا الشخير دائم، زي مثلا الناس اللي عندهم زيادة في الوزن. ايش العلاقة ما بين زيادة الوزن والشخير؟ طبعا في كثير من الدراسات أثبتت علاقة قوية جدا بين السمنة والشخير، ولكن الدراسات الأدق برضو لقت العلاقة أكثر في زيادة كتلة الجسم بالنسبة للشخير. ليش كتلة الجسم؟ لأنها تعتمد على الطول بشكل أكبر. وأيضا في دراسات ثانية ركزت على موضوع السمنة في الرقبة اللي هو محيط الرقبة. فبالتالي هذه كلها من مؤشرات أو من علامات السمنة اللي نستخدمها احنا في تقييم حالة المريض وتوجيهها حسب ما يكون
مناسب. تمام. طيب دكتور عبد العزيز، يعني الآن لو الشخص أهمل هذا الموضوع، شخير عادي الله أكبر يعني، وإذا شخرت وأنا نايم، هل ممكن هذا الشيء يتطور ويصير يعني حالة خطرة أو حاجة الواحد ممكن يشيل همها ويخاف منها؟ شوفي، بالنسبة للشخير العادي اللي ما يصاحبه انقطاعات في النسم، إن شاء الله ما في أي مشاكل، إلا ممكن على الأطفال، لأنه ممكن يأثر على نمو الوجه عند الأطفال. فنلقى بعض الأطفال يكون مختلف وجهه بسبب وجود اللحمية أو اللوز بشكل كبير بسبب انقطاع النسم. أما بالنسبة للكبار ففي علاقة في الدراسات بين اللي هو انقطاع النسم أو مشاكل النوم والجلطات القلبية، السكري، فشل أو ضعف وظائف الكلى المزمن. أيضا وجدوا في علاقة بازدياد الحوادث المرورية عند الناس اللي عندهم انقطاع في النسم. أيضا وجدوا مشاكل أسرية تقع بين الزوج وزوجته. بس احنا أفهم مشاكل الزوجية هذه أفهمها مرة، لكن الحوادث المرورية نعم، ما فهمت لأنه انقطاع، احنا لو جينا رجعنا لانقطاع النسم هو عبارة عن سلسلة بين النوم والاستيقاظ. النوم والاستيقاظ، الجسم ما ياخذ كفايته الحقيقية من النوم، فبالتالي يكون نقدر نسميها اغلب باقي اليوم يكون الجسم يبحث عن النوم. فتلقى الواحد لما يوقف عند اشاره المرور ينام، تلقاه لما يقعد يسولف احيانا نايم، في صاله الانتظار تلقاه نايم. بالتالي هذا يعكس عمق و كبر المشكله اللي عنده. طب في هذا الحل ايش الحل لها في هذه المشكله؟ ايوه طبعا، هو ابتداء لابد ان المريض يراجع طبيب ويقيم الحاله ويقيم الاشياء اللي تكلمنا عنها كلها، ويدرس العوامل المؤثره على هذا المريض، وهل انها مشكله نتكلم عنها حقيقيه زي ما قلنا انقطاع النوم، انقطاع النفس اثناء النوم، الشعور بالاختناق، الشعور بالرغبه في النوم في خلال فتره النهار بشكل كبير، او حدوث اللي هو الغفوات اثناء القياده او غيره. فبالتالي يقوم الطبيب بتوجيه المريض لاختبار النوم التفصيلي، وهو بالتالي يعكس كل هذه العلامات، سواء نزول الاكسجين اثناء النوم او الاختناقات اثناء النوم الغير مصاحبه لنزول الاكسجين او غيرها من العلامات المهمه جدا والتي تدل على صحه نوم المريض. ولا شك انه النوم يشكل تقريبا ثلث يومنا لو حسبناه بالشكل الساعات. يعني زي ما ذكرت يا دكتور، مشكله الشخير لها اثار سلبيه كثير على الانسان وعلى كمان ادائه اليومي، وكمان واحده من المشكلات زي ما ذكرناها كده بشكل سريع قبل شوي انه حتى ياثر على الحياه الزوجيه. طبعا مشكله الشخير من المشاكل اللي يعني تهدد العلاقه الزوجيه والحياه الزوجيه بشكل او باخر، ولها تاثيرات كثير. خلينا مشاهدينا نتابع مع بعض راي المستشار الاسري حاتم باناصر عن تاثير الشخير على العلاقه الزوجيه. بما يخص موضوع الضرر النفسي اللي يتسبب به الشخير على مستوى العلاقات الزوجية، في البداية أحب أذكر أنه العلاقات كلها بشكل عام هي عبارة عن تفهم كل طرف للطرف الآخر. بالتالي إذا كان في شيء يؤرق الشريك الآخر أي مشكلة كانت، لابد إذا كان الشريك الطرف الآخر مهتم إنه العلاقة هذه تستمر وتكون ناجحة ومثمرة، لابد أن يعمل تعديلات، لأنه صعب ولا يمكن إنه كل الناس تتفق في حب شيء واحد أو في أكل واحد أو في لون واحد. كل شخص له حاجة مختلفة عن الشخص الآخر، وبالتالي كلمة علاقة هي كلمة شراكة، فلا بد أن كل طرف يتنازل ويتكيف ويعالج ما يسبب مشاكل للطرف الآخر. لنتكلم في موضوع الشخير، موضوع الحلقة أو موضوع اللي احنا بنتكلم عنه بالتحديد. إذا كان الشخير هذا يسبب مشكلة للطرف الآخر وما بينام وعنده إشكالية وقلق، وبالتالي لابد أن الطرف الثاني يعمل حل، يبدأ يبحث عن حلول. نتكلم هنا عن نقطة مهمة، ماذا يسبب المشكلة؟ المشكلة ترى مو هي الشخير، المشكلة كيف الطرف المتضرر يبلغ الطرف الثاني بالرسالة. المعلومة اللي توصل واحدة، ترى أنا ما بنام، منزعج من الشخير، بالتالي أنا أعصابي بايظة، ماني عارف أشتغل، ماني عارف أعمل أي حاجة. هي نفس المعلومة.
أنا وأنت في عندي مشكلة في موضوع الشخير، ماني عارف أنام، إيش رأيك نبحث عن علاج مع بعض، نشوف في طريقة، إحنا حاجة واحدة. الرسالة وصلت، نفس الفكرة النهائية، شخير وأبحث عن علاج، لكن الأسلوب والطريقة والآلية هذا هو الذي يحافظ على العلاقة. يا أخواني يا أخواتي، العلاقات في حياتنا كلها مبنية على الأسلوب وطريقة التعامل. أكيد حتى نتكلم عن هذا الموضوع بتفاصيل أكثر معك دكتور، يعني نبغى نعرف علاقة الشخير ومدى تأثيره على العلاقة الزوجية. قلت في واحدة من الدراسات تكلمت عن هذا الموضوع. صحيح. هناك دراسة سويدية أجريت على 1000 امرأة، وجدوا اللي طبعا لأزواج يعانون من الشخير، وجدوا أنه هناك تأثير قوي على المرأة، بحيث أنه المرأة اللي تنام مع شخص عنده شخير هي تتعرض لأرق ومشاكل نوم في النهار وصداع، وهو ما يدل على مشاكل في النوم نظرا لتأثرها بصوت الشخير الموجود. فكلما زاد الشخير أو حدة الشخير كلما زاد الإمباكت أو التأثير على المرأة. صحيح. نعم. طيب أيضا في موضوع أو جزئية مهمة جدا وتخص الشخير والأنف بالتحديد. يعني نشوف الحين كثير من البنات حتى الشباب يلجؤون لعمليات التجميل في الأنف بالتحديد دكتور، فهل هذه العمليات ممكن أنها تأثر على هذا الموضوع؟ يعني شخص طبيعي ما كان يشخر، لما عمل العملية أصبح يشخر، أو العكس ممكن كان يشخر ولما سوى العملية اختفى هذا الشيء. يعني كيف ممكن أنت تشوف أو تحلل هذا الموضوع؟ طبعا هو لا شك في علاقة قوية، لأنه الأنف يعتبر المدخل جزء أو المدخل الأساسي أثناء النوم، إذا افترضنا أن الفم مقفل أثناء النوم. فمدخل الأنف هو أهم نقطة. إذا ما روعيت أثناء فترة أو أثناء عملية تجميل الأنف، فلا شك أن المريض راح يعاني بالتالي إلى تضيق في أحد الفتحات أو الفتحتين، مما يؤدي إلى مشاكل في التنفس أثناء النوم، والتي تنتج عنها شخير، وبعد كذا ممكن يصير لا قدر الله في انقطاعات أو مشاكل في النسم. الشيء الآخر أنه بعض الجراحين ما يراعي مشكلة تعديل الحاجز الأنفي، وهو المهم، اللي هو الجزء الداخلي من الأنف، وهو اللي يؤدي إلى الشخير في الغالب. نعم. بغض النظر عن الشكل الخارجي. طيب دكتور، في كثير منتشر دائما نشوفه بالصيدليات، يمكن اكثر شيء زي الستيكر او اللصقات تنحط على الانف، يقولون انها تمنع انه يصير شخير، هل هذا الشيء صح؟ هو طبعا ما فيه، هذا الشيء غير صحيح، لانه الشخير اذا تكلمنا احنا وعدنا الكلام من جديد هو عباره عن تضيق في مجرى التنفس العلوي، فهو يشمل من فتحات الانف الاساسيه الى منطقه الحنجره. فبالتالي إذا كان في إشكالية في أحد فتحات الأنف واستخدمت اللزقة لتوسيع الفتحة فهذا ممكن، ولكن لما نتكلم بشكل عام كحل جذري أو حل لكل المشاكل فهذا غير صحيح. يعني هو يعتمد على المشكلة الأساسية. هل الموضوع تسويق تجاري فقط؟ لا، هو زي ما قلت لك أنا يعتمد على المشكلة. إذا كانت المشكلة في الفتحة نفسها وكانت اللزقة راح تؤدي الغرض برفع الفتحة وتحسين دخول الهواء، فهذا لا شك المريض راح يعني يتحسن عليها. أما الناس الآخرين لو كان عنده انحراف في الحاجز الأنفي أو عنده مشكلة في قاع اللسان أو مشكلة في اللهات، فبالتالي هذه اللزقة ما راح تأثر أبدا. الإرهاق والعمل الطويل ونمط الحياة الغير صحي، خلينا نقول، إيش ارتباطه بالشخير؟ طبعا أكيد هو من أحد مسببات الشخير الإجهاد العضلي، خصوصا قبل النوم، لأنه زي ما قلنا احنا تطرقنا عبارة عن نزول في توتر العضلة أثناء النوم، فبالتالي إذا كان هناك إجهاد كبير على العضلة راح تنزل التوتر الموجود بالعضلة لدرجات كبيرة، مما يؤدي إلى انسداد وانقطاع في النسم لا قدر الله حتى أثناء النوم. يعني الموضوع خطير. يعني الموضوع يبغى له الواحد بس يرتب يعني إجهاد. يعني إذا كان في ممارسة للرياضة احنا نشجعها، بالعكس ممكن حتى تخفف من الشخير إذا كانت بدري بتقريبا 3-4 ساعات قبل النوم، مش نص ساعة أو ساعة قبل النوم. هذا تصريح جدا مهم وخطير من الدكتور، لأن هذا معناه أنه لازم نقلل ساعات العمل وأيام الدوام حتى ما نتعرض للشخير. أنت سحبتيني للمحظور. لا، هذه من باب الفكاهة أكيد. طيب دكتور،
في بداية كلامك أيضا ذكرت اختبار النوم هذا. أنا ودي كيف يعني ودي نعرف كيف يتم اختبار النوم هذا من قبل الطبيب وإيش اللي راح يستفيد منه، يعني هو إيش حاب يشوف أو يحلل من نوم المريض اللي عنده. مهم جدا، سؤالك جدا جدا مهم، وهذا الشيء اللي صدق يحتاج المرضى للتثقيف عنه. طبعا اختبار النوم في عدة مقاييس نحسبها أثناء النوم، يعني من ضمنها وليس على سبيل الحصر اللي هو دقات القلب، عضلات المخ، العضلات حقت مجرى النفس، عضلات الحجاب الحاجز، الأشياء هذه كلها راح تنحسب. حركة العين، فيحسب لك درجات النوم الأربعة، كم استغرقتي في كل واحدة، وكيف كمية الأكسجين في كل المراحل النوم، ويحسب مرات انقطاع النسم بالنسبة للمريض. ولكن نرجع ونقول، وهذا الشيء اللي نأكد عليه، الإجهاد العضلي وبعض الممارسات الثانية قد تأثر على النوم. فلذلك لو سوينا التمرين اليوم أو سوينا الاختبار اليوم وعدناه بكرة، ولكن احنا غيرنا نمط الحياة، راح تطلع نتائج مختلفة بالتالي. طب طريقة النوم دكتور يعني هل تفرق؟ يعني في ناس يحبون ينامون على جنبهم اليمين وعلى جنبهم اليسار، في البعض، والبعض يحب ينام على وجهه مثلا، والبعض على ظهره. فعشان الواحد يتفادى هذا الشيء او اذا كان عنده مشكلة، ايش الطريقة الانسب والافضل كاطباء تشوفونها ان الواحد ينام المخدة مرتفعة، مخدة قاسية، مخدة ما في مخدة؟ فيعني ليه تعطينا التكنيك ان الواحد يتبعها بحيث انه يشخر اقل او ما يشخر؟ طيب شوفي، هو زي ما قلنا نرجع للمكان اللي فيه التضيق. فبالغالب اغلب المكان اللي فيه تضيق منطقه اللهات، فلما يكون الانسان مستلقي على ظهره تكون اعلى درجات الشخير وانقطاعات النسم. فبالتالي ننصح المريض هذا بانه يكون على جنب اليمين او على جنب اليسار. ولكن اذا رحنا للاطفال مثلا، فبالنسبه للاطفال منطقه التضيق اللحميه، فاذا نام اليمين ولا على اليسار ولا كلها واحد تقريبا. اوكي. فنرجع نقول هو على حسب المسبب الرئيسي، ولكن بشكل عام ممكن النوم على الجنبين يخفف من حده الشخير او يختفي تماما. طيب دكتور، بخصوص اللي يونون وقت النوم، هل هذا بعد مرتبط بالشخير؟ طبعا الونه والاشياء هذه كلها من مشاكل النوم، من شو نسميها احنا، من امراض النوم او مشاكل النوم، اضطرابات النوم. اي من اضطرابات النوم. فلا بد ان الواحد يقيم النوم، يشوف اي مراحل النوم اللي فيها اعتلال، هل في مشاكل في الاكسجين، هل في مشاكل في العمق حق النوم، وبالتالي يقدر الواحد ياخذ صوره اكبر عن الموضوع. دكتور عبد العزيز الربيعه، شكرا لوجودك اليوم وشكرا على كل المعلومات اللي قلتها لنا. نورتنا. الشكر لكم جميعا وعلى قناه روتانا خليجيه لتاحه الفرصه، واتمنى انه برضه المشاهدين استفادوا من هذا اللقاء. حياك كثير يا رب. مشاهدينا بنطلع فاصل سريع، من بعد نكمل باقي الفقرات. بعد الفاصل، مدرب التفكير الخاص فهد اليابسي يوضح طرق تدوين الأفكار بطريقة فعالة لزيادة الإنتاجية.